الوطني. انا حزين جدا امبارح. تونس تتعادل مع البرازيل في ماتش عبقري. ماتش عبقري، اللي يتفرج على كوره يشوف ازاي التوانسه واقفين بتمركزات غايه في الدقه. تمركز عظيم جدا في كل كوره وفي كل لعبه. الا الغلطه الاخيره بتاعت فرجاني ساسي بتاعت ضربه الجزاء، وما كانتش يعني لو كان خد باله كان ممكن ما تبقاش ضربه جزاء. ولكن تمركزات هايله جدا خلت لعيبه البرازيل متقفل عليهم ورا بشكل ما يخرش الميه، ونطلع بالنتيجه 1-1 قدام تونس. كنت زعلان امبارح ومتضايق وزعلان على حالنا احنا كمصريين. احنا فين؟ احنا فين من المغاربه والتوانسه؟ الناس دي بقت بتقدم كوره وبقت فاهمه ازاي تتمركز وازاي تلعب كوره وازاي تطلع من تحت وازاي فاهمه كل مراحل اللعب وتطويراته. احنا بقينا فين؟ احنا بعدنا قوي، احنا بعدنا قوي. وكمان بنتكبر وبنقول ازاي يا جماعه ده احنا صعدنا كاس عالم وصعدنا افريقيا من غير هزيمه. يا باشا انت بتلاعب جيبوتي وبتلاعب سيراليون وبتلاعب بوركينا فاسو. انت قابلت مين كويس يعني؟ انت قابلت اوزبكستان ضربتك على عينك 2-0. ولو كنت رحت لعبت وديت البرازيل كنت زمانك خدت لك 10-15 عادي جدا. انت بتقول ايه يا كابتن حسام؟ كابتن حسام انت محتاج تطور من نفسك قبل ما تمشي. يا اما التطوير يا اما تفضل. الشغل العنجهيه وفادر مش هتجيب نتيجه. يا اما تطور من نفسك كمدرب قبل كاس الامم. روح خد دورات يا باشا، اطلع المغرب وشوف الناس دي وصلت لايه وعملت ايه. اطلع بره في اوروبا وخد. مش عيب ما نقول احنا محتاجين، عيب نقول ان احنا محتاجين نتعلم ومحتاجين نتطور ومحتاجين نستفيد من التجارب اللي بره ومحتاجين نقدم ده لمنتخباتنا. مش عيب خالص. احنا هنفضل نتعلم. ولكن في فرق ما بين كلام الجمهور وكلام المسؤول.